طبعا السلام عليكم. وعليكم السلام. المتحدث نفسه ظالم. راشدون تاكي من الولد ابو درع او الولد عباسكي. ابو درع ترضى بيه؟ يا ابو ما عندي شيء، اسال عباسكا. انت ابو عباسكي. ابو قابل ورب القابل بيك. okay، منو حكمك حبي؟ ظالم. تمام حبي. عباسكي، نزلت عليك النقطة الأولى. خصمك ابو درع راضي بنقطتك؟ قابل بيك. okay حبي، زين، حق الله لو شنو؟ حق الله. تمام حبي، خصمه الولد ابو درع. نزلت عليك النقطة الثانية حبي، خصمك ابو درع. يلا هاي هي، قابل بيه. تمام حبي، خصم الولد ابو درع، سبب الولد 3 بالمغرمة. السلام عليكم. متحدث نفسي خاوات كبير الهانج وابو الهانج نفس الثاني اللي هو ظالم الجواكر. لا الله شد بين الولد الاثنين، الولد عباسك بن الناصرية والولد ابو درع بن النجف. الولد اثنيناتهم ترى عداوة، والله اثنيناتهم عداوة. جابوني وانا حق الله كل اللي يعرف. فتم تنفضوا عباسكي 3 ملص من الرقبة على يد الولد ابو درع. السبب الولد عباسكي اول نقطة يتأخر بالدليل، وتدرون انتم كل جوكر يعني يتأخر بالدليل تنزل عليه نقطة. وبالنقطة الثانية الولد 3 بالمفردة، والولد كانوا صاعدين كليتهم شاطوا شلون 3 بالمفردة، بس ما الشد هاي موجودة. مهم تم خضوع 3 ملص على يد الولد ابو درع، واللي عنده شيء من نار قام يتلفن عال بصمات شد وما ادري شنو يريد يجي. انا موجودات عند البصمات، وعند ابو درع هسه راح ادز هي كاملات. ابو درع، عندك شيء تقوله؟ اي حبي، اقول له عندك بالفطاحل ما عندك ذيك. انا بطيز لاختك العاطفين انشان لا فرقة اليهود. انت عبسك فرق تزوير لا شيء، انت مو شادي وتزور على الواديم. ولعيون النجف الاشرف، النجف الاشرف تبقى number 1 ربط وتبقى على المحافظات كلها. اقول لك حبي.